السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم البنات جيت بغيت نشارك معكم كارانتيكا، كارانتيكا تاع الغرب تاعنا السعيدة، كارانتيكا سهلة اقتصادية وتوجد في وقت قصير كما كنتو تشوفوا البنات، والبنه ولا اروع، بسم الله ما شاء الله كما كنتو تشوفوا. حباباتي قبل ما نبداو الفيديو نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، وبدون اطاله يلا معايا مرحبا بكم. هنا البنات في هذا الغراف راني دايرة قد 3 كيسان تاع ماء، نزيد عليهم كما كنتو تشوفوا ها هي البنات وحده كاران، حنا نقولوا الكاران صحاب سعيدة، وكان يقول حامي، 250 غرام فرخة. كما قلت لكم هاد الكاران بلا بيض بلا حليب بلا يعني كاس صوالح البنات، انا بحي ما نبغيش فيه البيض. هنا البنات نزيد الزيت، ندير قد 10 مغارف كبار. عينك هي ميزانك، انا عيني هي ميزاني البنات. نزيد مغرف صغيرة تاع الملح وشوية تاع الكمون، ونخلط بالفوي، نخلط مليح، خلطي مليح هنا، خلطي غاية الغاية. كما قلت لكم بلا عليكم بيض بلا عليكم حليب، انا بروحي ما نجمش نحط البيض فيه، بصح يجي شباب البنات والله. لا يجي واحد الكارانتيكا علامة معاها شوية هريسه la sauce حارة كما خلطوا. كاين اللي ديها في قرعه ما سعيدة وتقعد تمخض عليه بيك غير هكا، صعبوا رواحكم في الوصفات. هذا هي الكارانتيكا تاع ام شيماء، كارانتيكا ساهله. شوفوا البنات انا نخلط البلا، ندير له شوية تاع الزيت بلا. هذا البنات 30 على 20، ها هي تخلطت معانا كما كتشوفوا. بسم الله نفرغ الكارانتيكا تاعي. دوك شنو غادي نزيد الماء باش نعمر البلا تاعي. وهنا البنات شوفوا درت فرغت الكارانتيكا، دوك غادي نزيد نعمر عليها الماء. ها البنات نعمر كاع البلا تاعي. شوف راه خاصني شوية تاع الماء. نزيد هنا. كاين اللي البنات اللي ديرة في باسينه تخلطه، ايوا تقعد كما نقولوا دير باسينه كما نقولوا تقعد ترد باسينه في باسينه باسينه في باسينه علاه بك هذا الشيء. ها هو البنات نزيد نخلطه هنا، يجي شباب يجي روعه. ها هو معنا الكارانتيكا تاعنا راهي واجدة، راني محمية الكوشة تاعي دوك ندخلها يطيب. وكما قلت لكم البنات بلا عليكم تتعبوا رواحكم تشقوا رواحكم ديروا في قرعه ما وتقعدوا تخرودوا فيه كيما هاك علاه بيكم كاع في سكانان تقعدوا تعذبوا في رواحكم على خاطرها. ها هي الشيلات دوك ندخلها يطيب ونولي معكم. صاي خواتاتي راني دخلتها يطيب، ها هو معنا ياك علامة. هاد الكوشة طيب علامة، هذا الكوشة تاع السعادة طيب علامة البنات، الله يبارك ما شاء الله. دوك نخليه يطيب ونولي معكم كي يوجد ان شاء الله. وانا حباباتي كي قلت لكم على زعما تخلطوا في القاعة تاع مسعيده ولا تخلطوا في البواسين، انا غير ما بغيتش نزيدكم التعب، وكل وحده وخدمت يدها وكل وحده تدبر راسها، كل وحده شيف في كوزينتها. هذه هي خواتاتي دوك هذا بالكلام تاعي نشاركها معكم. ها هو البنات الكارانتيكا تاعي راهي واجدة، شوفوا الله يبارك ما شاء الله. كي شفتها طابت من تحت، كي شفت الاطراف هادو حمرولي، شعلت عليها من الفوق حمرتها. دوك نوريكم راه حامي بصح نربده. شوفوا البنات انا وليداتي بوك كيما هكا ريحتها راهي الله يبارك. ها هو حباباتي نحطها معاكم بصح تنبرد شوية عاد نحطها معاكم. هذا هو خواتاتي الكران تاع اختكم ام شيماء. الوصفة هذه اللي قالت لي عليها واحد الاخت، قالت لي ام شيماء شاركي معنا كارانتيكا، هذه هي حبيبتي. هذه هي حبيباتي، وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله الفيديو يكون خفيف ظريف ويعجبكم روتين تاع اليوم. واخواتاتي تهلاو في رواحكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.